tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire un gâteau qui s'appelle la forêt noire. غادا ندير معكم واحد الجاتو اللي كيتسميوه الغابة السوداء la forêt noire. Donc غنخليكم مع المقادير. Donc هنايا عندي 150 grammes de farine avec une levure chimique de 11 grammes, 150 grammes تاع الفارينة مع خمارة ديال الحلوى ديال 11 غرام. هنايا عندي 40 غرام ديال الكاكاو المر، 40 غرام دو شوكولا امير. هنايا عندي 4 المعالق تاع الزبدة مذوبة، 4 كويير à soupe de beurre fondu. عندي هنايا 6 تاع البيضات 6 زو. عندي هنايا 150 غرام تاع السكر سنيده، 150 غرام دو سكر ان بودر. غير خصني هنايا معلقه صغيره تاع الخل، une petite cuillère de vinaigre، قبيصه تاع الملحه mais un tout petit peu de sel, pas beaucoup mais vraiment pas beaucoup. هذه بالنسبه لاجينواز. بالنسبه لطريقه تاع التزيين، هنايا غير خصني 150 غرام تاع الشوكولا نوار، 150 غرام دو شوكولا نوار. غادي خصني هنايا لا كريم اونتيير، هنايا عندي القشده كتكون كامله الدسم، او موا خصها تكون 30%، خصها تكون 30% ضروري، لان الا ما كانش هذه ما كطلعش لك لا كريم شونتيي. هنايا عندي لا ماسكاربون. بالنسبه للماسكاربون الا كانت عندك هي هذيك، الا ما كانتش ماشي ضروريه. La mascarpone, c'est pas vraiment obligatoire. Si vous avez la mascarpone, bah tant mieux. Si vous en avez pas, c'est pas vraiment obligatoire. هنايا غادي عندي انا الفرامبواز بالنسبه للتزيين واللي غادا نعمر به الحلوى لداخل. Donc si vous avez les framboises, c'est bien. Si vous avez pas les framboises, bah vous pouvez prendre les cerises qui s'achètent en boîte dans les centres commerciaux. دونك فوالا، هذا هما المقادير اللي غادي يخصوني. دونك غادي نخليكم مع طريقه تحضير لا جينواز. جو ليس بور لا بريباراسيون دو لا جينواز. كنبدا هنا كندير je mets mes œufs, je mets le sucre. كندير السكر سنيده باردون. كندير قبيصه تاع الملحه، ان تو بتي بو de sel mais vraiment un tout petit peu، ماشي بزاف، لان غير باش نحيدوا هذيك كما دير هذيك البسوليه تاع السكر. ودابا on va mélanger البيض مع السكر ان بودر. ترجع ليا بحال هكذا. on rajoute une cuillère، معلقه تاع الخل. هنايا كندير الخماره لا levure chimique avec la farine, et on rajoute le sucre en poudre, pardon, le cacao. Après on enlève هذا parce que on doit travailler la génoise, on doit la travailler du haut, du bas en haut. Donc voilà, ناخذ هذا باش نصفيو et on rajoute petit à petit. Voilà, et maintenant on travaille du bas en haut, tout doucement, mais vraiment tout doucement. نديرو الخليط نهزو من التحت للفوق، من التحت للفوق، باش هاد البيض اللي طلعنا ما يهبطش.
Donc ça y est, هذا هي la génoise ديالي. غادا je vais l'enfourner dans le four à 150 degrés على 150 درجة. ندخلها للفران شاعل من الفوق ومن التحت على 150 درجة ونخليوها طيب تقريبا شي 30 دقيقة pendant 30 minutes ونطلعوا عليها ندخلوا السكين. الا خرج السكين ناشف راه صافي دير سي بون طابت. الا ما خرج السكين ناشف باقي شويه فيه الكاطو كيبقى لاصق دونك صافي دير نعاودو نزيدوها طياب. دونك غادي ندخل لا جينواز ديالي طيب وغادي نرجع معكم. هنايا باش نديرو هادوك ديال اللي كنديروهم في الجناب بوغ لا ديكوراسيون. هذيك 150 غرام دو شوكولا que je vous ai parlé auparavant, je les ai mis au micro-ondes pour les faire fondre quoi. Donc voilà عطاوني هذا. دونك هذه 150 غرام ديال الشكلاط اللي كنت دويت معكم قبيله فيها في المقادير. ذوبتها سوا تذوبوها في الميكرووند سوا تذوبوها في البان ماري comme vous voulez. هنايا عندي ان بابي سولفيريزي، عندي الورق تاع الزبده. دونك غادا ندير فيه هاد الشوكولا بحال هكذا. je vais mettre le chocolat comme ça. Voilà. Après je vais mettre encore un papier sulfurisé par-dessus. غادي نعاود ندير فوق منه papier sulfurisé فوق من هذا. Voilà. Et après je prends le je sais pas comment on appelle ça, الدلاك. voilà ناخذ الدلاك وكندير الشوكولا ديالي كنسرحو كامل بحال هذا الشكل. نسرحو مزيان هكذا و essayer de ne pas sortir le chocolat du papier. Voilà, ou je plie le tout, comme ça et je laisse au frigo pendant. Donc هنايا عندي 600 مليلتر تاع القشطه طريه سائله تكون بارده مزيان محطوطه في الثلاجه، وعندي 50 غرام تاع السكر الثقيل اللي كاين في هذاك الطبسيل في هذاك الجنب تما كنيات فين كاين السكر الثقيل. Donc j'ai 600 millilitres de crème liquide bien froide et 50 grammes de sucre non pas de sucre en poudre bah alors le sucre glace. Donc là je monte bien ma crème ملي كتشد القوام ديالها jusqu'à que la crème prend forme. Et après je rajoute mon sucre en poudre. Donc là j'attends et j'attends. Donc là je rajoute mon sucre en poudre. هنا كنزيد السكر الثقيل ديالي صافي وكنخليها تطلع لا كريم ديالي مزيان. هي من الاحسن الا بغيتوا لا كريم باش تطلع لكم مزيان ضروري كديروها في الثلاجه. هي اصلا من الاول خاصها تكون في الثلاجه بارده، ولا ما كفاكش الوقت ديريها في الكونجيلاتور 10 دقائق. Sinon votre crème vous pouvez la mettre 10 minutes à l'avance au frigo. Donc ça fait هنايا la crème ديالي طلعت مزيان. Ma crème est bien montée. Donc là je vais mettre le film alimentaire et je vais la mettre au frigo en attendant que ma génoise cuise. Donc هنايا صافي la crème ديالي طلعت كنسدها بالفيلم alimentaire وكندخلها للثلاجه باش تكمل البروديه ديالها وتشد مزيان القوام ديالها يشد مزيان، وكندخلها في الثلاجه كنبين لما الكاطو ديالي ديال الجينواز طاب وخرجته. دونك فوالا.
دونك صافي هنايا رجعت معكم باش ندير السيرو اللي غادا نسقي به لا جينواز. دونك هنايا غير خصني 4 الكيسان تاع الماء بارد و4 المعالق تاع السكر سنيده. Donc là, je reviens vers vous. C'est pour le sirop pour imbiber la génoise. Donc il va me falloir 4 verres d'eau et 4 cuillères à soupe de sucre en poudre. Donc je mélange le tout. Après, je mets sur un feu doux. Et quand je vois que mon sucre a bien dilué dans l'eau, donc là, j'arrête le feu et je réserve mon sirop. ديالي خرجت دابا من الفوغ، خرجتها من الفوغ وخليتها شي 10 دقائق على الخارج. وابخي انا باش كنربح الوقت كنخليها ان كار دور في الكونجيلاتور، كنديرها ربع ساعه في الكونجيلاتور حيت ما عنديش الوقت، دي فوا ما كيكونش عندي الوقت. هي من الاحسن ديروها في الليل وتخدموها الغد ليه، مي الا ما عندكمش الوقت ومزروبين ديروها في خرجوها من الفران، خليوها 5 حتى 10 دقائق بين لما تبرد شي شويه، ومن بعد ديروها في الكونجيلاتور، قطعوها على 3 وديروها في الكونجيلاتور. دونك انا هذه هي الطريقه ديالي المعتمده اللي كندير. دونك هذا هو السيرو ديال قبيله اللي درت معكم ديال الماء والسكر. دونك كنسقي لا جينواز مزيان باش كتجي رطبه، ما كتجيش ناشفه بزاف ملي كنبداو ناكلو فيها. دونك انا غادي نسقيها دابا. يعني وبالنسبه لاكريم راني خليت شويه د لاكريم، هي باش غادي ندير كنديرها في لابوش باش كنزين الفوق ديالها، كتستعملوش لاكريم كامله.
هاني درتو خليته في الثلاجه pendant 1 heure. دابا غادا نحلو هكذا. تقدروا تخليه نص ساعه ساعه. فوالا غير بشويه باسكو كيتهرس. ديري شويه ديليكات صافي. ابري كناخذوا هاد لي كوبو د شوكولا بحال هاد الشكل وكنبداو نقطعوا فيه عشوائيا. يا با ما كاينش زعما شي ريتم اللي خصك تبعيه اكزاكتومون، فهمتي؟ على حسب. صافي وكنبداو نلصقوا هاد لي كوبو سور لو كوتي. كتجي رائعه رائعه رائعه. حتى البنه وهي من الاحسن ملي كدار بحال مثلا اليوم وكتخليها تاكليها غدا، سي لا فاي بور لو لوندومان، كتجي زوينه بنينه. صافي دابا كنبقى ندور عليها كامله الجناب ديالها. الا جاوكم شويه طوال قطعوهم. انا كيعجبني حيت كيجي هذا الشكل طالع بحال هكذا. انا جو بريفير ابري الواحد نتوما ديروا على حساب الشكل اللي بغيتو نتوما، فهمتوا؟ ما كاينش يا با دو ريغل كوم جو لو دي tout le temps. صايي دابا ملي درت هاد لي كوبو كلشي في الجناب هنايا كما قلت لكم خليت شويه لا كريم ودرتها في لابوش باش ندير هنايا على شكل وريدات. صايي ابري هنايا كناخذ الفرامبواز صافي. وهنا كناخذ هاد لي كوبو د شوكولا اللي بقاو عندي كنقطعهم بحال هكذا، كندير لهم هكذا صافي وكنزوق بهم لداخل.
الشكل النهائي ديال الكاطو ديالي الغابه السوداء لا فوري نوار كيفاش كتخرج. فوالا كتجي زوينه وسهله ما فيهاش تماره بزاف بزاف بزاف، وهذا شكل مغاير على لي فوري نوار اللي كنشوفو دابيتود، سي autre chose. Donc voilà, si vous n'êtes pas abonné, abonnez-vous à ma chaîne et appuyez sur la cloche à votre droite, comme ça vous avez toutes mes nouvelles vidéos. ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، كونوا مستعدين pour la nouvelle vidéo. دونك بالنسبه لهاد الحلوى كدار لافاي بور لو لوندومان، تقدروا ديروها في الليل الغد ليه، ولا كنتم مزروبين وشفتوها وشهاتكم كلوها خليوها 1 à 2 heures، من ساعه حتى لساعتين في الثلاجه، وبصحه والراحه. خليتكم على خير. Je vous dis au revoir et à la prochaine fois. Bye bye.